كلنا بنحب الشاورما كبار وصغيرين. هي الراعي الرسمي للخروجات بتاعتنا. تعالوا بقى النهاردة هنعملها مع بعض بتتبيلة سهلة جدا ومش مكلفة، بس هنعملها بشوية تكات هتفرق معاكي في الطعم. التتبيلة دي انا معتمداها من سنين، بعد ما تجربيها هتدعيلي. الشاورما القمر دي تنفع وجبة غدا او وجبة عشاء، سهلة وسريعة ومش هتاخد منك وقت خالص في تجهيزها وتحضيرها. حرفيا هتاكلي احلى شاورما في البيت، جوسي طرية، احلى من اللي بنشتريها من بره. وعملنا مع بعض العيش السوري والتومية السوري. هسيب لكم لينك الوصفتين، التومية والعيش السوري، مثبتة في التعليقات. يلا نبدأ في وصفة النهاردة الشاورما. بس قبل ما نبدأ، لو أول مرة بتشوفيني ما تنسيش تشتركي في القناة ولايك لو عجبتك الوصفة، وفعلي الجرس عشان يوصلك كل جديد. معايا نص كيلو من صدور الدجاج. انا استخدمت في الوصفة دي الصدور، ممكن تعملي ميكس بين الصدور والوراك، بس انا بفضل الصدور، بتكون طعمها ألذ من الميكس بين الوراك والصدور. التتبيلة اللي معايا بسيطة جدا. معايا علبة زبادي كبيرة، والتوابل بتاعتي ملح وفلفل وبابريكا وبصل بودر وثوم بودر وكركم وتوابل شاورما بنجيبها من عند العطار. ممكن نستغنى عن الكركم لان توابل الفراخ بتكون ميكس ما بين الكركم والكاري، فهتديني نفس اللون اللي انا عايزاه. طبعا التوابل المقادير بتاعتها بتختلف على حسب الكمية اللي انت هتعمليها. ومعلقة كبيرة من الزيت ونص ليمونة. تتبيلة سهلة جدا، مكونات بسيطة، هتديني طعم حكاية للشاورما بتاعتي. عايزة اقول لكم ان التتبيلة كل ما كانت مكوناتها بسيطة بتديكي تيست اعلى سواء للحمة او الفراخ. هبدأ اقطع صدور الدجاج شرايح متوسطة، لا رفيعة ولا سميكة. هقطعها بالحجم اللي انتوا شايفينه ده عشان تبقى جوسي وطرية وما تنشفش معاكي ولا تاخد وقت في التسوية. في بولة بقى هنزل بالزبادي، وهو المكون السحري اللي بيخلي الفراخ طرية وتستوي بسرعة معايا. بيدخل كده جوه أنسجة الفراخ، بيطريها وبيخليها تكون سهلة جدا في التسوية. هنزل بقى كمان بالمكونات الأساسية بتاعتي، الملح والفلفل الأسود والبابريكا والثوم البودر والبصل البودر وتوابل الشاورما الجاهزة. زي ما قلت لكم هتلاقوها عند العطار، بتبقى ميكس حلو جدا. فيها بصل بودر وثوم بودر وجوز الطيب وكاري وكركم، بيدي طعم وتست روعة. كمان معايا معلقة الزيت ونص الليمونة بقى، ديت هي اللي بتدي مزازة كده وطعم روعة للشاورما. بيفرق بصراحة في التتبيلة جامد جدا عصير الليمون. وطبعا احنا قبل ما نبدأ في تقطيع البانيه كنا غسلناه كويس جدا، وعملنا محلول يشيل منها اي زفارة، وهو عبارة عن ملح وليمون وخل. الليمون يا جماعة من اقوى الحمضيات اللي بتشيل اي زفارة في اي فراخ او صدور. تقدري تستخدمي المحلول ده قبل ما تستخدمي الفراخ او البانيه، لو غسلتي بيها هتفرق معاكي كتير. الناس اللي بتشتكي من الزفارة بتاعت البانيه او الفراخ، استخدمي المحلول ده سهل وبسيط، ليمون وخل وملح، ونقعي الفراخ بتاعتك او الصدور بتاعتك ربع ساعة قبل الاستخدام، واغسليها كويس جدا، مش هتلاقي اي اثر للزفارة. نزلت بالصدور بتاعتي في التتبيله القمر دي. انا مش عايزه اقول لكم وانا بقلبها بس الريحه بتاعت التتبيله روعه قد ايه. هسيب بقى الصدور بتاعتي شويه في التتبيله نص ساعه، ويكون افضل لو اكتر من نص ساعه. اديها راحتها ساعه ساعتين وسيبيها في التلاجة. لو مش مستعجله عليها هتلاقي بقى الصدور شربت من التتبيله كويس جدا، فهتديلك تيست اقوى للشاورما بتاعتنا. وممكن جدا كمان تحتفظي بيها في الفريزر، تكون جاهزة عندك، وقت ما تحبي تستخدميها طلعيها قبلها هتفك معاكي، وبعد كده تستخدميها على طول. في طاسة او جريل على النار تكون سخنة جدا. اهم حاجة يا جماعة، انا باكد على الملحوظة دي، لازم الطاسة بتاعتنا تكون سخنة جدا عشان الفراخ تاخد صدمة وتحتفظ بالسوائل بتاعتها، فبالتالي مش هتاخد معاكي وقت لحد ما تغلي، وفي نفس الوقت هتحتفظ بالسوائل اللي جواها، فهتطلع طرية جدا معاكي. هنزل بقى بالصدور بتاعتي زي ما انتوا شايفين كده،
خدت صدمة على النار. مش عايزة بقى اقول لكم الريحة، الله الله على جمالها. هبدأ اقلب كده تقلبتين، والنار يا جماعة لازم تكون عالية جدا في اول التسوية لحد ما الصدور بتاعتي تتشرب كل السوائل بتاعتها. بعد كده بهدي النار واغطي عليها، لان الفراخ من الاكلات اللي لازم تتاكل تسوية كاملة، مش زي اللحمة ممكن ناكلها نص تسوية. زي ما انتم شايفين الصدور بدأت تتشرب السوائل بتاعتها كلها. هبدأ بقى اهدي النار. شايفين بقى طعمها؟ يا خبر ابيض على الجمال. شايفين شكلها يا جماعة؟ طعمها انا متخيلة ان انا بدوقها. انا كده بقى الشاورما بتاعتي خلاص هغطي عليها وهدي عليها النار لحد ما تستوي خالص، وبعد كده تعالوا نشوف هنعمل ايه. الشاورما بتاعتي كده استوت وبقت تمام التمام، الريحة خطيرة. يلا بقى ننزل بالمكونات اللي هتخليها زي شاورمة المحلات بالظبط. عندي طماطم مقطعة مكعبات صغيرة، وفلفل شرايح، انا مستخدمة فلفل رومي اخضر، لو انت حابة تستخدمي فلفل الوان مفيش مشكلة. وتقلبتين بقى حلوين كده، الطماطم مع الفلفل مع الفراخ. بصوا بقى ميكس يجنن. اهم حاجة انا مش عايزة الخضروات بتاعتي اللي ضفتها ان هي تدبل، لا انا عايزاها تبقى فريش يا دوبك، بس هتاخد من طعم الصدور، وعايزاها ما تتبلش عشان يكون طعمها باين كده معايا، هتكون احسن بكتير. تحسي فعلا ان انتي بتاكلي شاورما زي بتاعت بره بالظبط. اخر تكه بقى وهي دي فيها سر جمال الشاورما كلها، هنزل باربع معالق كبار من الخل بما يعادل ربع كوبايه صغيره كده. هي دي بقى اللي هتدي تيست للشاورما حلوه قوي. يا دوبك هتغلي غلوتين وهقفل عليها بس كده. وبكده بقى نكون خلصنا وصفة الشاورما القمر دي، وألف هنا. عملنا أحلى شاورما في البيت، مضمونة وسهلة وبسيطة وما خدتش وقت معانا خالص، بتكات بقى وأسرار تخليكي تعمليها أحلى من أي مطعم. بجد تحفة خطيرة تجنن يا جماعة، الطعم حكاية. هجيب بقى العيش السوري والتوميه اللي احنا عملناهم مع بعض، وزي ما قلت لكم هسيب لكم لينك التوميه والعيش مثبتين في التعليقات. وهفرد بقى التوميه مع العيش وشرايح كده خيار مخلل بتدي طعم تحفه. وهنزل بالشاورما والف العيش بتاعي رول، او ممكن في عيش فينو هيبقى طعمها حلو جدا. والف هنا. دي كانت وصفتنا النهارده، يا رب تكون عجبتكم. ما تنسوش لو عجبتكم الوصفه اللايك والشير لاصحابك بوصفه الشاورما القمر دي، واشتراك لو لسه ما اشتركتيش، واستنوني في وصفه جديده. دمتم سالمين وفي احسن صحه وفي احسن حال، والسلام عليكم.